نسبة الشاخر عند الرجال أكثر، عندها علاقة بزاف بالسمنة، عندها علاقة بانتفاخ اللسان، وكما كنقولوا ديك التراخي ديال ديك العضلة ديال الهضرة لها لو فوال. ولكن عند الأطفال حالة خاصة، عند البالغين حالة خاصة. فلهذا فاش كنقول لك أنا التنفس الطبيعي خصو يكون عن طريق الأنف. أنا غادي نعطيك واحد النبذة بسيطة عند الأطفال، واللي هو ماشي شاخر مزمن بحال الشاخر اللي عند البالغين. كيكونوا لوزتين كبار، كيكونوا لحميات، كيكون مثلا اعوجاج في الفكين، كيكون مثلا واحد لو فران دو لونغ اللسان ماشي مشدود مرخي تماما، ارتخاء في اللسان، وهنا كيؤدي الى شاخر. والاب ولا الام كتجي كيقول لك ولدي في الليل كيشخر كيحل فمه، عنده شويه نقص السمع، التنفس ديالو غير طبيعي، كيدخل في نوبات ديال الضيقه. هنا كنديروا الفحص الطبي الاولي وكيبان لنا على ان السبب ها هو. بالنسبه للبالغين بحال اللي قلت لك الفرق بين النساء والرجال من ناحيه ديال العدد، ولكن كنلقاو اما سمنه، اما مثلا اعوجاج غضروف انفي، اما انتفاخ لحميات، اما مثلا داك اللها فعلا يعني الحجم ديالو غير طبيعي، اما اللوزتين الحجم ديالهم كبير، اما لسان غليظ، اما واحد اضطراب في الضغط الدموي، واللي كيؤدي على ان الحاله النفسيه ديال المريض ما كتكونش كتساعده. فلهذا هذه الاسباب كلها كتؤدي الى الشاخر. وكما قلت لك يعني كيكون شاخر متوسط بسيط، ومن بعد كيولي الشاخر الصعيب اللي قد يؤدي لاحتباس التنفس.